السلام عليكم. درس اليوم على التصاعد، لحام التصاعد. اللحام التصاعدي هو مثل بناء طابوقة على طابوقة. هذا يختلف عن جميع انواع اللحام، جانبي او فوق. هذا خليها براسك طابوقة فوق كأنك قاعد تبني حائط. هسه راح نبلش. حاط الماكينة أنا على 85 أمبير، الغاز على 9. اوكي، متأكد إذا نظيف ولا لا. هسه راح امثل لكم شلون نلعب. اوكي، الوجه هيك شوفوها 30 درجة وتصعد 1 2، تصعد تنزل شوية، تصعد تنزل شوية، تصعد فدخبة مخمير دخبة 1 لفوق تنزل شوية نص لجوا، 1 لفوق تنزل نص لجوا، 1 لفوق تنزل نص لجوا. يعني هيجي 1 2 1 2 1 2 1 2. بس ان شاء الله راح نبلش البراكتيك. بسم الله. للتنويه لا تنسي، للتنويه بناء مباوع. هسه لازم ينبنى بيرفكت. شوف طالع لنا فادية، وهنا تشوفه كأنه صاعد واحدة صاعدة على الثانية. إذا عندك هيجي يعتبر 10 على 10. وهسه اذا نحاول نعوجها جميع الجهات ما راح ينكسر، يظل كانه قطعه واحده. هذا البليته 3 ملم قليله جدا، لازم بدايه من 4 ملم، لان هو هذا البناء التصاعدي، البناء وليس اللحام انا اسميه. هذا لازم يكون بقوه، خاصه للسفن، للشاحنات الضخمه، للحديد 10 ملم. هسه تعلمنا هاي، الدرس الجاي نتعلم الاصعب. شكرا.